أدم الصلاة أدم الصلاة على النبي محمد فقبولها حتم بدون تردد. أعمالنا بين القبول وردها إلا الصلاة إلا الصلاة على النبي محمد. يا سعد من ذكر البتولة فاطمة بمناقب تبقي الأحبة باسمة، فهي التي بودادها نمضي على رحب الصراط ولا نخاف الخاتمة. وإذا ذكرت محمدا في محفل فلذكره الصلوات تشمل فاطمة. وآدم البتولة مفخر الحواء، وآدم مثلنا ما تصير محال، وادي أصلي علينا في حين وديم صلاة على النبي وعلى سوية صلوات. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد. قد تجلت بضعة المختار طغى، فاكتسى الكون بغاء من ضياغا. قد تجلت بضعة المختار طغى، فاكتسى الكون بغاء من ضياغا. قد تجلت بضعة المختار طغى، الله، فاكتسى الكون بهاء من الله الله. قد تجلت بضعة المختار الله، فاكتسى الكون شنهو بهاء. يلا بعد مرة ثانية. قد تجلت بضعة المختار فاكتسى الكون بهاء. قد بدا صبح الكمالات جليا،
مذ بدا النور الذي سر النبيا، إنه نور العلا نور الثريا، إنها الزغراء ميزه سناها، قد تجلت بضعة المخ فاكتسى الكون، فاكتسى الكون بهاء لاح وجه سعد من نور الجليل، من بها قد قشرقت شمس الأصيل، بنت طاغة وكذا روح الرسول، تلكم الزغراء والباري اجتباها، قد تجلت الله بضعة المخ فاكتسى الكون بهاء. بعد مرة ثانية سمعني عالي عالي، اي قد اي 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 فيكم ساكتين، فاكتسى الكون فاكتسى الكون إنها أم العلا خير النساء، ذرة قد زينت وجه السماء، نشرت فوق الملا ثوب البغاء، فارتوى العليام من فيض نداها، قد تهلت بضعة المخ فاكتسى الكون، فاكتسى الكون بهاء أينما العذراء من أم الكمال، من لها طيب السجايا والخصال، هذه الزغراء مشكاة الجلال، سورة الكوثر والغيب تلاغى، قد تهلت الله بضعة سمعوني صوتكم بعده ما زال تحت الله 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 ها إنها تفاحة الخلد المعلى، سلم الباري عليها ثم صلى، نورها اليوم على الكون تجلى، فارتدى حلة نور من علاها، قد تهلت الله بضعة فاكتسى الكون ها هذه الزغراء والطهر الشفيعة، أيقظت ألوارها
الشريعة وانطوى في شخصها الحسن جميعا، بل هو الحسن سعى يطفو خطاها قد الله مضعة لا تجل فكرك في مدح الرضية، إنها العليمة الزهراء الزكية، قلب طه وكذا قلب البرية، فنظام الكون يجري في مداها قد تجلت. فاكتسى الكون قد تجلت، قد وأن من ضياء صلوات بسم الله بسم الله ورسول ميلاد البتولة ميلاد البتولة بسم الله ورسول الله ميلاد البيت أفراح وتهاني أفراح وتهاني للشيعة ما الله الله أفراح من أفق عرش الجلال شاع نجمها بانو تلالة فاطمة وربنا فاطمنا من فهمها مطهر جلالة طه والدها وخديجة الكبرى أمها أشرف سلالة ايه عروة وتقاول تمسك واللزمها من عالضلالة ايه در بقدس رب السماء صارت هدية لخاتمة واختار اسمها فاطمة سر من الأسرار واحد من أسرار الاسم أقرب إلى حدود الفهم شيعتها بينا تنفطم باشر من النار ايه حورية بأصلها أنسية بشكلها حورية بأصلها أنسية بشكلها ما يشبهها ثاني للشيعة للشيعة أما بسم الله بسم الله ورسوله ميلاد البتو هذا مو صوتكم ترى ها ميلاد أفراح وتهاني للشيعة الله الله أفراح كلكم تكلمون كلكم شيل التلفون أي سورة الكوثر فضيلة وبيها ذكرى للي تدبر سوف نعطيك فترضى وهذه بشرى للهادي يطهر
المصداق الأعظم لغلى كثرة موصوفة كوثر الله أعطاها الرسول وعلى قدره والشان أبتر هذا الأمر واضح جلي يرضى ما يرضى عادلي نسل النبي منها وعلي من مرج بحرين اي ام المصابيح الغرار ابناء اغل احدى عشر ام الامام المنتظر واسم المضامي فاطم ام ابيها فاطم سرنا بيها فاطم ام ابيها فاطم سرنا بيها والسبع المثاني إلى من هو بسم الله ورسوله بسم الله ورسوله خلوني أطلع من هني ولا مستانس ميلاد لا تبخل على الزهراء بصوتك والله لا تبخل إيه منو ما يتكلم أفراح وتاه الله خير سيد علوي سمعني صوتك مو قرار عندك صوت لا تقول يلا سيد سمعني الله الله اي مو فقط نفرح لجل هونه دي وردة ونبدي ابتسامة الشيعي لازم يتبحى وهذا قصده وينوي التزامه محور اجر للبعثه حبغى الموده بدرب الامامه محور اجر البعثه حبغى والموده بدرب الامامه افلاح الويه البتوله قوى عهده يوم القيامة هذا الفرح به فلسفة مو بس حناجر هاتفة فرصة نقوي المعرفة برمز العبادة نقرأ حكم هل الهادية نفهم دروس التربية ننصب مجالس توعية بهذه الولادة للمبدأ أساسا حالة من القداسة للمبدأ أساسا حالة من القداسة من أرقى المعاني بسم الله ورسوله بسم الله ورسوله ميلا بتقول والله إذا ما قلت حن ها يلا يلا بسم الله الله افراح وتهاني افراح وتهاني للشيعة اماني للشيعة اماني الله صوتك جميل والله افراح وتهاني الله للشيعة اي فاطمة معصومة كبرى والدلائل دلت عليها آية التطهير تشهد بالفضائل هذه الوجيهة ترضى يعني الله يرضى وما نجامل من جان بيها ما تمس والله جهنم يا عواذل من يرتضيها كل عاشق أخلص نيته للزهرة وطن خدمته باكر يحصل غايته يشوف الكرامات
حب البتولة ينفع هذه العظيمة الشافعة بالجنة قدرة ترفع لأغلى المقامات ولعلى المقامات وليبدل أي طاعة يا يوسف يظفر بالشفاعة وليبدل أي طاعة يظفر بالشفاعة باكر ما يعاني للشيعة أما بسم الله ورسوله بسم الله ورسوله ميلاد البتو أفراح تها أفراح للشيعة أماني صلوات ذكرى مولد فاطمة فرحة تبقى دائمة ذكرى مولد فاطمة فرحة تبقى دائمة عم الأرجاء نور الزغراء عم الأرجاء نور الزغراء ذكرى مولد ذكرى مولد فاطمة فرحة تبقى دائمة ذكرى مولد فرحة تبقى دائمة عم الأرجاء نور الزغراء عم الأرجاء الله ذكرى مولد فاطمة فرحة تبقى دائمة إن شاء الله ذكرى مولد فاطمة فرحة تبقى دائمة عم الأرجاء نور الزغراء عم الأرجاء نور الله ذكرى مولد ذكرى مولد فاطمة فرحة تبقى دائمة ذكرى مولد وفرحة تبقى دائمة عم الأرجاء عم الأرجاء شنو اللي عم الأرجاء عم الأرجاء نور عرش الرحمن بيها تنور من كانت نور في عقد الذر قطب الأفلاك وصلوا محوار منبع للخير للحب مصدر خالق الإنسان شاء وقدر نزل آيات بينا وبشر نادى المختار صلي وانحار إنا أعطينا إنا يا الله وفاطمة نور جلاها الله سماها فاطمة قدسية ورضا الله من رضاها نور جلاها الله سماها قدسية ورضا الله من رضاها عطر الرحمة من تشور
ثغر الهادين بتشور، عطر الرحمة من تشور، ثغر الهادين بتشور، أغلى الآلاء نور الزهراء، أغلى الآلاء نور. ذكرى مولد فاطمة، ذكرى مولد، ذكرى مولد. أبغي أضحك عاد لا تزعل. أرحت بقى دائمة عم الأرجاء نور يلا عم الله نور. ايه أصل التوحيد بيها جسد، صرح العرفان منها تشيد، ليها الأملاك خرت سجاد، ويسبح طير من تشهد، عدل القرآن نزلت فرقد، شع هذا الكون بينا وعيد، صوت الصداح لحن وأنشد، بشرى بميلاد بضعة أحمد. إيه وفاطمة حوراء أنسية بضعة مرضية، فاطمة فارض الله حبها على البارية، حوراء أنسية بضعة مرضية، فارض الله حبها على البارية. يتعلم هذا الزمان من توحيد أم الحسن، يتعلم هذا الزمن من شنو؟ من توحيد أم الحسن. أصل الأشياء شنو؟ أصل الأشياء أصل الأشياء ذكرى مولد فاطمة، ذكرى مولد، فرحة تبقى فرحة تبقى. والله تعجبني انت والله العظيم. ذكرى مولد فاطمة عم الأرجاء، عم الأرجاء نور الزهراء، عم الأرجاء نور المختار، ثغرت بسام عنها القرآن من يتكلم، آيات النور من غش نفهم، مثل المصباح كانت وأعظم، يضوي هالكون لو كان ظلام، معنى التطهير بيها الترجام، أم الأطهار فاقت مريم وفاطمة نتفاخر بيها كلنا نواليها، ونجوم السماء دارت عليها، فاطمة نتفاخر بيها كنا نواليها، ونجوم السماء دارت عليها. لولا مثال الفخر لا من شمس ولا قمر، لولا مثال الفخر لا من شمس ولا قمر، يجلي الظلمة شنو اللي يجلي الظلمة؟ يجلي الظلمة نور.
سمع سمع العالم ذكرى مولد فاطمة، فرحة تبقى إن شاء الله تبقى دائمة. مولد فاطمة فرحة تبقى عم الأرجاء نور الزغراء عم الأرجاء. أريدك تفرح تفرح أي صورة الإنسان من تترة نلقى الأبرار بإحساس أجمل باب الزهراء من تأمل ما رجع ضيف قاصد يسأل مرقد هوان لو ما ننذل تعلم القلوب من تتوسل كل الدعوات علي أمال ريت الزغراء بس تتفضل يو فاطمة والله تنجينا لا ما تخلينا هي الشافي عالكبرى إلينا فاطمة والله تنجينا لا ما تخلينا هي الشافي عالكبرى إلينا. سمعوني فاطمة عالية فاطمة والله تنجينا لا ما تخلينا هي الشافي عالكبرى إلينا فاطمة والله تنجينا لا ما تخلينا هي الشافي عالكبرى إلينا والعاداها يصطلي وإحنا يروينا علي والعاداها يصطلي وإحنا يروينا علي أحلى الأسماء نور الزهراء أحلى الأسماء نور الزهراء ذكرى مولد ذكرى مولد فاطمة فرحة تبقى دائمة ذكرى مولد اضحك اضحك فرحة يا عم الأرجاء نور الزهراء عم الأرجاء ولا أقدم ولائي أنا ما أقول للعادي نعم ولائي بيد حملت رفضي ولائي لعند الموت روحي رافضي يا صلوات احتفلنا اليوم مولد فاطمتنا ومن نار السعيرة فاطمتنا يا غل تنشدني من هي يا غل تنشدني من هي فاطمتنا أبوها المصطفى الزهراء الزكية أبوها المصطفى الزهراء اي ابوك المصطفى الزهراء الزكية ام نبيها ام نبيها دعاك انت يا
الشيعي أم نبي فاطمة هذه فاطم أم نبيها ما قابل قصدها عنا بيها لأنها تحضرك وقت المنية لأنها تحضرك ولأنها تحضرك ولأنها تحضرك ولأنها تحضرك هلا هلا فاطم هلا هلا فاطم هذه البتولة الطاهرة هلا هلا يا الله هلا هلا فاطم هلا هلا ايه هذه البتولة الطاهرة هلا هلا قولوها قولوها هلا هلا يا الله تفاحة الجنة درية ما منا هذا الضوء بنور حوى الدنيا بالزغرة شحت بالهادي كل الفرح بادي يتبسم حول الندى هلا هلا فاطم هلا هلا فاطم هلا ايه هذه البتولة الطاهرة هلا يلا قولوها قولوها هلا هلا وهذه البتولة الطاهرة يلا راضية مرضية حورية انسية ست اللي سو بها رسة سر الله وعلومة من حددت امها والبددت همها في كل نفس من الصدى هلا هلا فاطم هلا هلا فاطم وهذه البتو بتقولوا له لا ايه هلا ها اضربكم هذه البتولة الطاهرة قوم قوم مشترك قوم قوم بذكر العلي سورة ومخلوقة من نورة مشكاته هي وكوثرة يا الدنيا يرويها البسمة للزغرة وبكاته من ذكرة يعني السور من تبتدي هلا هلا يا الله هلا هلا ايه هلا ايه هذه البتولة الطاهرة اريدكم تفرحون هلا هلا والاخر وياكم هي لولا حما تطلع شمس وقمر شحشع عندها الكرامة للقيامة من تحت كفنا كل الفلك ليها متوقف عليها أم النبي ولها الفخر هلا هلا يا الله هلا هلا هذه البتولة الطاهرة يا الله هلا هلا أقول أنتوا سكتوا أنتوا سكتوا اللي هني على اليسار سمعهم سمعهم هلا هلا عليهم سمعوني صوتكم يلي تقولون تحبون فاطمة الزهراء عليهم شفتون عددهم أقل وأنتون أكثر ها سمعهم وينكم وين هي هي تفاحة الجنة درية ما منا هذا الضوء بنور حوى الدنيا بالزغرة شعت بالهادي كل للفرح بادي يتبسم حول الندى غلا غلا فاطم هلا هلا فاطم يا الله هلا هلا هي راضية مرضية حورية انسية ست اللي سو بها نسا
سر الله وعلومه من حددت أمها والبددت همها في كل نفس من الصدى هلا هلا فاطم هلا هلا يا الله هلا هلا فاطم هذه البتولة الطاهرة والله تفرحوني إذا أسمع صوتكم أجي مرة ثانية سنة الجاية بعد أجي إذا أسمع صوتكم قوي ذكر العلي سورة ومخلوقة من نورة مشكاته هي وكوثرة هي الدنيا يرويها البسملة الزغرة وبكتابة من ذكرة يعني السور من تبتدي هلا هلا يا الله هلا هلا فاطم للحين ساكت للحين ايه هلا هلا والله بيحقد عليه هذا يا الله لولاها ما تطلع الشمس وقمر شعشع عدها الكرامة للقيامة من تحت كفها كل الفلك ليها متوقف عليها أم النبي ولها الفخر هلا يا الله هلا هلا سمعني يا الله ألف الصلاة على النبي أحمد وآله قد البحر قد السماء عرشه وظلاله ألف الصلاة وقد البحر قد السماء يا الله فضل الصلاة على النبي تتحقق أمالك والله يعدي كل بلا يتقبل أعمالك أفضل ذكر به تنذكر لين الأجل جالك نورك بيوم الآخرة وأفضل الأعمال هذا أنيسك بالقبر يوم يدفنونك زادك وسترك مشربة قرة إلى عيونك اتيقننا بالحشر ما يخيب ظنونك يوم اللي ما ينفع ولد ولا ينفعك مال أحسن ذكر لين القبر أحكم أقفاله إنك تصلي على النبي يا الله ألف الصلاة وقد البحر قد عرشة وظلالة ألف يلا بكتب في الجوجل انتم يلا كملوا وقد البحر قد السماء حصلتها ايه ألف صلاة على النبي وقد البحر قد السماء ايه كل ما نصلي على النبي تكبر معانينا ويرفعنا الله برحمته ويكرمنا بيدينا ويحرسنا من كيد العدا ويحرسنا بعينا كهف وستر طول العمر يوم الزمن طال الله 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 كل ما نصلي على النبي تكبر معانينا ويرفعنا الله برحمته ويكرمنا بيدينا ويحرسنا من كيد العدا ويحفظنا بعينا كهف وستر طول العمر لين الزمن طال هادي مجرة من العلي بنوارة وحاجة وهذا السراج اللي فقد بليلة سراجة لو تقصد الله بهالذكر يقضي لك الحاجة الله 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 أو هذه سلاحك والدرع لين الزمن مال تنفتح أبواب السماء وتمسك حباله تنفتح أبواب السماء تمسك حباله كل ما تصلي على النبي يا الله ألف الصلاة قد البحر قد السماء إيه كل ما تصلي عليهم يزول الضجر عنك
كل من لحبه وحب المصطفى فنك حب بحر كل ما غرفته العجز منك هذا الوسيلة النافعة في أول تال الله ويام صلي صلي على النبي صلي على العترة صلي على علي وحسن وحسين وال هم رحمة الله الواسعة وكنوز مسرة بيهم طيور الجنة تعزف أحلى موال لو يستوي تراب وحجر والله أشوالة لو يستوي تراب وحجر والله منه الما يصلي يا الله ألف صلاة على قد البحر وانت جنين بعالمك ما تدري بيامك ذكر النبي وعلى لبن تنبت به عظامك وبين المشيمة والرحم تتخلص آلامك وعند الولادة يسهل الله كل الأموال صلاتك عليهم أجل ما يحوي ميزانك تاجك الشرف هامتك بالدنيا موزانك من تعبر حروف النبي تتلاشى أحزانك وينشرح صدرك من تمر بادانك الآل اللي يواليهم صدق كل شي حلاله اللي يواليهم صدق كل شي حلاله بعد الصلاة على النبي يا الله في الصلاة على النبي وقد البحر قد السماء يا الله في الصلاة على النبي يا الله وعن النبي صلوا وآله ما شاء وعن النبي صلوا وآله عن النبي صلوا وآله عن النبي صلوا وآله ما شاء الله ما ارفع صوتك يحب علي ابن أبي طالب أحلى من السكر للشارب اي العدل والتوحيد في جانبه وحب أهل البيت في جانبه شوفوا الفرحانين وراكم شوفوهم شوفوهم أحلى من ارفع عيدك من قد عمرا وفرانا وفلت بعزمه وجأشه الصائب سمعوني زخالت سمعوني من السكر لي أعذب من صهباء في دنها قد عدت قد في الزمن الذائب من قد عمرا وفرانا وفلا بعزمه وجأشه الصائب إن كان ذنبي حب حيدارة فعنه إني لست بالتائب اي وشل الله يا بل حسن شل الله وشل الله يا بل حسن قولها مرة ثانية شل زمس ردت لا علي ايش لله يا بل حسن شي لله ايش لله يا بل حسن شي لله الشمس ردت لا علي ايش لله يا مستمعين النظام جميعا صلوا
آمي محمد اللهم صلي وسلم على محمد وآل محمد اللهم صلي على الزهراء فاطمة الحوى الحوراء الأنسية المحدثة العليمة والفاضلة المعصومة بنت الرسول وزوج علي الوصول العذراء البتول وعلى أبيها وبعلها وبنيها صلاة لا يقوى على إحصائها أحد سواك يا مستمعين صلوا يروى أن الزهراء سلام الله عليها تكونت في صلب أبيها عندما عرج به إلى السماء حيث ناوله جبرائيل تفاحة من الجنة فتحولت في صلبه فلما نزل النبي محمد إلى الأرض وقع خديجة فحبلت بفاطمة لذلك يقول أبوها ابنتي فاطمة حوراء أنسية وكلما اشتاق إلى الجنة قبل الزهراء فيما بين عينيها يا مستمع لازم تقولونها علشان الأطفال يحفظونها وجيل ورا جيل يقولها ما ميمو اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد ولما كان نساء أهل مكة لا يكلمون خديجة الكبرى لأنها تزوجت يتيم قريش فكانت الزهراء عليها السلام في بطن أمها تؤنس وحشتها وتكلمها وفي إحدى المرات دخل النبي محمد فسمع حديث خديجة فقال لها من تحدثين يا خديجة قالت أحدث الجنين الذي في بطني قال لها إن الله تعالى بشرني بأنها أنثى يا مستمعين ميموحة يلا بيت الدعاء اللهم صلي وسلم على محمد وآل محمد ولما آن أوان ولادتها وقد أجمع نساء أهل مكة على مقاطعة خديجة نزلن على خديجة الكبرى أربع نساء طوال من الجنة من بينهم آسيا بنت مزاحم ومريم ابنة عمران وفي أيديهم أبارق من الجنة وصنعوا ما تصنع النساء عند الولادة وفي هذه الأثناء سطعت الأنوار في كل مكان وامتلأ المكان بروائح الطيب وإذا بخديجة قد وضعت بفاطمة الزهراء ظل الصلاة لا تبخل بصوتك لا تبخل صلوات علي بن أبي طالب
فاطمة الزهراء الحسن بن علي الحسين الشهيد زين العابدين محمد الباقر جعفر الصادق موسى الكاظم علي بن موسى الرضا محمد الجواد علي الهادي الحسن العسكري وصاحب العصر والزمان وصاحب العصر والزمان وصاحب العصر والزمان وصاحب العصر والزمان يا آل بيت رسول الله حبكم فرض من الله في القرآن أنزله كفاكم من عظيم الشأن أنكم من لم يصلي عليكم لا صلاة لهم.